عملتوا زوم على الصورة عشان تدوروا على اي ديفو يبرد ناركم. انتوا عارفين يا جماعه ان الغيره مش اختراع بشري خالص. الغيره الصحيه بتبقى رشه الملح اللي بتخلي الاكل طعمه حلو. الغيره المرضيه او التملك ده سم في الاكل، تفتيش في الموبايلات، اسئله تحقيق. وفي الغيره باثر رجعي، رعب، ده فيلم رعب بقى، تبنجه وتخليه يحكي لك عن الاكس وتتخانق معاه على حاجات حصلت قبل ما تعرفه اصلا. انت عارف ان هرمون الاوكسيتوسين اللي بيسموه هرمون الحب والارتباط هو نفس الهرمون اللي بيخليك تعض لو خفت تخسر. الغيره البيضاء ودي الغيره اللي بتشجعك لما بتشوف حد ناجح. الغيره السوداء او الماليشيس انفي ودي السواد كله، انت عايز تخليه ينزل لمستواك عشان ترتاح، لان حضرتك بتشوف نجاح وتهديد لكرامتك. في شويه اعراض لو جات لك اعرف انك تسمم. لما حد ينجح تقول يا عم ده حظ. مخك بيخترع اي حاجه عشان يثبت لك ان هم ما يستاهلوش النجاح ده. وفي عرض تاني اللي هو الفرحه المريضه او الشمات شادن فغيضه. لما تسمع ان زميلك اللي اترقى في الشغل عمل حادثه بعربيته الجديده او طلق مراته، تلاقي نفسك بتبتسم ابتسامه خفيه من جواك، بتحس بعداله سماويه مزيفه. انا بحسها قذاره ارضيه مؤكده. دي اكتر علامه مرعبه بتاكد ان روحك بتعفن. الانسحاب او افايدنس، بتبدا تبعد عن كل اصحابك الناجحين، بتختار تقعد مع ناس اقل منك عشان تحس انك نجم الشله. افضح العفريت يا جماعه. الغيره بتموت لما بتطلع للنور. اول ما تحس بالنغزه واجه نفسك وقول انا غيران من فلان. على فكره يا جماعه الغيره مش شتيمه، دي خريطه بتشاور لك بصباعها على اكتر حاجه انت مكسل تدفع ثمنها، مع ان الدنيا عمرها ما كانت بتتباع قطاع. بس خدها كامله بقى، خدها بنجاحها بامراضها بوحدتها بكواليسها اللي عمره ما بيحكي عنها. نجاح غيرك مش معناه فشلك، مفيش اي علاقه. وعلاقتك بشريك حياتك المفروض تكون سكن مش سجن. اتاكد انك مشترك في القناه، ارجع شوف اللي فاتك من فواتير الوحده والقلق والمقارنه عشان تفهم الخريطه كامله.